السلام عليكم. عطانا ربي واحد البرود زوين. قلت لكم هذا ال groupe اللي جا الاخراني علمني شحال من حاجه. شوف اخوتي، بالنسبة لولد ادم راه كان جا عندي باش يصاوب السنان، وقلت له انا لا حتى تكمل 18 عام، وبغيت بعد حتى النيف، قلت له حتى تكمل 18 عام. قلت له ما يمكنش، لانه هو حاليا في العمر ديالو 17 عام و9 شهور، باقي ليه 3 شهور باش يكمل 18. وجا بغى يخلصني، وكنت قلت له لا خويا ما نقدرش، انت باقي صغير وانا ما نقدرش. قلت له اصلا اسنانك شافهم الطبيب المرة الاولى ملي جيتي عندنا، قال لك سنانك زوينين ما تقيسهمش ونيفك زوين. فالولد مشى دار سنان في عيادة اخرى ما دارهمش عندي باش نكونوا واضحين، ونتمنى ان شاء الله يحط لكم فين دار، ولا غير العيادة يصور لكم التصاور ولا الكرسي اللي كان جالس عليه، وتعرفوا الفرق بانه ماشي عندي. انا ما دار عندي لا انف ولا اسنان، والحمد لله. انا ال clinique اللي عندي جديدة الحمد لله كلشي فيها parfaite، والخدمة زوينة و zéro شكاية. العيادة الجديدة دابا داخل في الشهر السادس، zéro شكاية. انا باقي كنعاود هادوك الناس اللي داروا عندك الدكتور، لانه انا ملي بغيت نتفارق معاه قلت ليه ملي غادي ندير العيادة جديدة انت ما غتمشيش معايا، لانه ما اقتنعتش بخدمتك، فكان غيخلط ويجلط. فالحمد لله ال clients اللي داروا عندهم كاملين صلحنا لهم سنانهم في العيادة ديالنا جديدة، وكامل مشى فرحان. ودابا ال client اللي تيجي عندنا كيمشي فرحان الحمد لله، نتائج زوينة، qualité زوينة، سنان زوينين، وراكم تما راكم عارفين كلشي وشايفين كلشي الحمد لله. ملي ربي عطاني العقل وليت كنعرف حتى شكون اللي غادي نجيب لعندي وشكون اللي غادي ندير ليه، واخا يكون عنده الفلوس ما نقدرش ندخلهم عندي، لانه يعني كاينين شي ناس دابا ولاو كيجيو غير باش يديروا ال buzz ويديروا الشوهه، وانا ما نقص فضايح وما نقص buzz. فالحمد لله. الكلمة الاخيرة، ادم ما صايب عندي لا سنان لا انف. سيروا شوفوا دابا من غادي تشدوا، وانا عارف بان ما غادي تعرف حتى في شي clinique، وما تعرف حتى في شي سوري، وما تعرف حتى في شي واحد، لانه نتوما الهدف ديالكم هو انا، والحمد لله ماشي انا اللي صايب عندي، ما صايبش في العيادة ديالي. اللي بغى يشوف النتائج ديال العيادة ديالي يشوف ال groupe اللي جا الاخراني وال clients اللي جاو عندي. يلا تهلاو في راسكم بكل برودة.